خطير هادشي. ملي كنا في البيره واحد النهار واحد لا جودان زغبو الله وبغى يعيط عليا من بعيد، قال لي او عيسى، ندمته. قلت ليه قولها وشلل فمك بالسمن والعسل. الشارجان عيسى وقالها، وقولوا انتم الله اعلم. هذا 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 هذا. بغيتي تاكل؟ هذا. بغيتي تشرب؟ وشنو بغيتي ابا العربي؟ واخا با العربي انا غنرجع عندك. دخل. سي الحجوجي طاهر باغي يهضر معاك. خليه يدخل. السلام عليكم. وعليكم السلام. السي الحجوجي الله يرضي عليك، الا ما شوف لي شي حل مع هذاك عيسى، سكنني مع شي حد اخر اللي يكون سكوتي ودريوش. اولا هو ما يبغيش لا يعيط له عيسى، خصك تقول له الشرجان عيسى. وراه هذا هو الشيء اللي غادي يحمقني. واش الراجل ما يعرفش يسكت دقيقة واحدة من الهضرة على القره والمكاشيه؟ جاو لاليمان قالوا لي هالعار الا ما جيت معانا ضد الفرنسيس. قلت لهم لا، حنا المغاربة ما كنغدروش، ما فيناش الغدر. الالماني مسكين بقى فيا كيطلب ويعورط ويزاوق والدموع خارجين ليه من عينيه بيضين وهو عينه زرقين، وانتم شنو وقولوا الله اعلم. والله السي الطاهر داك السيد ما كاين بحاله، قلبه بيض ونيه، وفوق هاد الشيء كيدوز لكم الوقت بالهضره على العسكر. هو بزاف السي الحجوجي. واش الراجل مازال كل صباح كيفيق على النبوري وبدا يزمر لي في الكورنيطه، قال لك وكيطلع في الراية ديال القره طو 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 طو. سي احمد اش كدير؟ لاله سناء اش غنقول لك، والفضول فينا كاملين، شي مبينو وشي مخبيه. انا كنقول مع راسي اشنو فيها لا عرفت. انت تبارك الله دريه زينة ولطيفة وطريفه وخدامه وما مزوجاش، علاش؟ ايوا باقي ما كتبش هذا الراجل. تزوج بيا انت السي احمد؟ انا باقي نعاود. اهلا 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 بسي احمد، كيف عامك؟ الحمد لله وبدا السي صديق. بغيت نسولك السي صديق. قول اسيدي اش حب الخطر؟ انت ديما ضحك وهاني مع راسك. قنع باللي كاين واللي جابها الله مرحبا به. واحد الالماني كان السيدي دايز من تحت واحد الشجرة، خبيت ليه ورا الشجرة وقطعت النفس. نقول لكم قطعتها شي ساعتين ولا 2 دقائق، ما بقاش عندي التحقيق لان ديك الساعة الحجرة ديال المكانة ديالي سالات وفضات. بقيت كنتسنى فيه وانا ندور ليه من اللور ديال الشجرة وجبت له كلاطه بال baïonnette ديالها حطيتها ليه عند الملغيه. لا. اش دار الالماني؟ وانتم قولوا الله اعلم. وتوتش على ركابي ودارو شاف فيا قال لي عاودوا لي عليك السي السرجان عيسى وما طيقتهمش. بزاف. دويتي اش من بزاف؟ على ما الالماني قالها لي فمو بالالمانيه، راه انا اللي فهمتها بالالمانيه من عيني، وانتم قولوا الله اعلم. الله اعلم الله اعلم الله اعلم. الو اييه اييه هو انا السرزان عيسى. اييه وليدي اييه اييه واصبر ولدي ما تقطعش، غنشوف لك واحد السيدة عطيها l'adresse باش هو وليدي ما تقطع. سناء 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 سناء. نعم السي عيسى انا جاية. اجي بنيتي عافاك عافاك دوي مع هذا السيد راه غيعطيك واحد l'adresse قيديها ليا في شي ورقة الله يرحم والديك. الو السلام عليكم. اللي باغي نقول لكم هي طنجه، طنجه راها عيطت. والطنجه هادي اش بغاتك؟ اش دربيك؟ ليش بغاتك؟ ايوا دابا جا وقتها، عيطات عليا. نديرو هاد طنجه ما لقات ما دير وهي تعيط ليك، وحنا مالنا؟ انا عيطات عليا طنجه، انتوما بغيتكم تمشيو معايا تونسوني. قال لك شي حد راني ما قادش نتفارق معاك؟ ها مشوق فيك، ما نعرفش نعيش بلا بيك. داخلت عليك بربي خليه يقول لنا داكشي اللي عنده. وحنا السرجان عيسى راه ما بقاتناش، بارك علينا، لقينا فين ناكلو ونعسو الحمد لله نتكمشو. ما حد باقي فينا الجهد اللي نزيدو نعيشو في هاد الدنيا، ما عمرنا غادي نكملو. ياك انا شديت التقاعد غاو النمس، عيطوا عليا الالمان قالوا لي تخدم معنا، ولكن قلت لهم لا. وها الماكينات اللي كيرعاو طلقت. الستار الستار، خليه يتكلم باش نعرفوا اش عنده. الله يهديك. انا لا ما عرفتش شنو عنده هاد الليلة، راه ما يجينيش النعاس. اسمح لي يا سي الصديق. كب الماء، زيد في الصابون. غنمشيو لطنجة باش نتبحروا او نتصوروا في سور المعابيس او نسولوا ولاد البلاد علاش سماوه في سور المعابيس. لا كب الماء ودير الصابون، حيت انا العسكر اقتل فيا العكس، وتالي حنا غادي نبقاو في هاد الدار حتى يهزونا للقبر. الناس وانا ما عندي ما نقول لك دابا السرجان عيسى، انا راه كثار مع 10 سنين ما خرجت من هنا، راه ما بقيتش عارف الدنيا كي دايرة برا. وهات هات السي احمد، هذه هي الوجيبه باش تشوف الدنيا كي دايرة برا. نكب الماء، كب الماء، زيد دير الصابون. وانا حتى الغدا ونجاوبكم واش غنمشي معاكم ولا لا. وتا سي صديق اش غادي يبان لي؟ انا اللي دارها الله مرحبا بها. عليك يا باليمين الى السي الصديق مدوز الكيره وما باغيش يقول. وانت؟ انا ما غاديش نمشي معاك لهاد طنجه غير باش نتهنى من صداعك على الكيره والمكاجيه. الستار الستار الستار، ولا عليك ولا عليك السرجان عيسى، غادي نمشيو معاك ان شاء الله لطنجه، وحتى السي الطاهر غادي يمشي حتى هو معنا. هذه ضربها عليا انا، ولكن بغيت نعرف امتى باغي تمشي ان شاء الله. حتى انا باغي اليوم اكثر من غدا. تجر مزيان وورك وشد ليا في العصير. يا السرجان عيسى، تو انت اش كتاكل؟ انت راه عصرتيني انا. عصر مزيان. عصر. ها شيف. ها حي حي حي. لا لا يا وانت اش كتقول يا سي احمد؟ انا ما عندي مشكل، وانت اش كتقول؟ وانا كيبان ليا شتي هاد الهضرة ديال السرجان ما دخلاتش في الدماغ. انا خاصني نمشي باش نعرف شنو غيدير في هاد طنجه. عمر شي واحد ما جا طلب الترخيص باش يسافر ويشوف الدنيا ويتمتع. هي ما كاين مشكل يا سيدي، غير نسافروا. الله يا ودي، نتوما حرين، ديروا ما بغيتو وتمشيو فين بغيتو. ايوا حنا بغينا السي الطاهر يمشي معنا باش يفوش شي شوية حتى هو. غادي نقنعو غادي نقنعو. الله يبارك فيك. انا كنتسناك وقتاش تنقلني لشي بيت اخر مع شي حد، وانت كتقول لي نسافر معاه. ما صرت ما ندير، نسافر مع واحد مضروب على العسكر كيتعشى بالكيره ويفطر بالمكاجيه ويتغدى بالقنبول والمدافع. ايوا المهم سير معاهم لطنجه، وملي ترجعوا ان شاء الله انا كنوعدك انا باش غادي نطلب من السي التهامي اللي ساكن مع السي العربي يجي يسكن مع الشرجان عيسى. اييه، وانت تمشي عند السي العربي. هادي عندك السي العربي زيزون ودرويش. وعسكري عسكري. من الصباط حتى للرزه. اسيدي راه درنا 8 ماشي 8 وقسمين، وملي كنقولوا 8 هي 8، بلا دقيقة زايدة بلا دقيقة ناقصه. حنا ملي كنا في الكيره كنا كنفيقوا على النبوري مع السرويه. وزيدوا وبقاو متبعين وراه غنبقاو هنايا. حيت ما ندوزيش الكيره. وزيدوا زيدوا. ملي كنا في الكيره كنا كنفيقوا مع 4 الصباح، واللي ما ناضش كيكبوا عليه دلو ديال المبال كاس. ياك الالمان ما فيهاش مودد، انا كنت كنفيق قبل منه. الصباط مسيري، الكسوة مصلوحه، الرزه مجبده مزيان مع الحافة ديال الطبلة. هاي كان واحد l'adjudant سميتو شفازينيغر كان كيعيط ليا الشرجان عيسى وطوير، ما عمرو عيط ليا عيسى حرفيا. ديك الساعة كنت انا في الدخلة ديال ليج منين دخل ال bataillon ديال هتلر لبروكسيل، كنت انا تما. ويلي غتشدوا الكوتشي. وفين بغيت نركبوا؟ ها؟ غتشدوا الكوتشي باش تمشيو لمحطة ال train. ها هي يا ودي الرجال، شتي نتوما كون كنتو مدوزين الكيره كون غادي بانيتو راسكم. احنا عاود الكيره والعسكر. اسي صابر داخلت عليك بالله الى ما صبر وركب معنا هذه المرة. توكل على الله. على وجهك غادي نطلع في الكوتشي. اخر ايامي وليت غنركب في الكوتشي باش نمشي للمحطه ديال ال train. قال لك الكوتشي. انا بغيت نعرف حاجة وحده، هو انتم ملي ما دوزتوش صاحبي انا غادي نقول عمر الكوتشي خلينا نقولوا له اسكت هذا سكتني. بغيت نعرف وعليا باليمين وما سكتينا من هذا الهضور ديالك يا حتى نريب لك ذاك الفم اللي مركب. بهاد الفيرمه غتريب لي انا فمي. بغيت نعرف اش غيوقع على رجلي فمو. ترى فكرني في واحد الالماني كان ناوي يهرس لي الفم، ضربته ضربه واحدة ما عاودتش معاه، طاح كوما. كان في عمرهم ديك الساعة في 42 شي 34، باقي في ديك 34. وتفويج هادي. واحد النهار كنا في الغابة، كان قلبول كينزل من السماء وكيطلع من الماء، هاي الماء اللي في الغابة. وانا نشوف داك ال sergent ديالهم اللي مقيدهم قال مع راسو هذاك ال sergent عيسى خصو يتهرس ليه الفم. وباش قالها له؟ بالشينويه ولا بالالمانيه ولا باش؟ يمكن قالها بالانجليزية. انا راه ما عندي ما ندير بهاد ال train، انا فلوس train زايدين فيا، عليا باليمين لا مشيت فيه. الا بغيتو تمشيو يلا مشيو في l'auto-stop. السي الطاهر نعرف الشيء يلا. السي الصديق انا راه كنتبع الدواء اللي خرج لي الطبيب مزيان ودار الريجيم مزيان، والسكر غير ما زايد طالع عليه بسبب الهضرة ديالو. ها l'Indochine ها الكيره هاد العسكر هادشي راه بزاف. هذا الراجل اش دالك الا بقى تيتكلم على الكيره؟ السي الصديق انا هاد طنجه غنمشي لها في ال train ولا في ال car، هادشي ديال l'auto-stop ما عندي ما ندير به. دابا دخلت عليك بابا الا ما يلاه رجع معايا، راه غير حيت عزيز عليا وما قدرتش نخليها في خاطرك. الله يحفظك. هاكا وتبع رايي وغادي تشوف بعينك هاد الطريق. احنا غنشوف. يلا زيد تصاحبك زيد. حنطنطنه وكوشتي في الالمان. نوقفوها هنا نتسناو الا جا شي واحد. حاجة السي احمد، هاد خينا اللي جاي دار فيه ولد الناس. السلام عليكم. وعليكم السلام. فين غادي الوالد؟ غادي يا وليدي لطنجة. انا راح نديك كازا. واخا ما كاين مشكل. طلع تفضل. معايا شي ناس. مرحبا بهم، عيط لهم عيط لهم. والله الا مدوز العسكر انت. يلا سيادنا طلعوا طلعوا. هاكا اش كدير الشريف؟ خليك ماسك. لا لا تقوم من دابا، ماشي حتى نوصلوا ونوضوا الصداع. صافي صافي، سيد بغى يدير خير تمنعوه. جزاك الله خير راسي. ما كاين حتى شي مشكل اسيدي. منين نتوما في الخوت بعدا؟ كلها ومنين جا؟ ها تلاقينا في دار العجزة. دار العجزة؟ ديك la maison de la maison des incapables. De retraités. الله يلفيكم بعدا شوية. على قد الحال، الله يجازيهم بخير. انا حاجة وحده اللي ما عجبانيش هي هذيك دار العجزة، كان يديروا ليها ال plan ديال القشله. ها هو بدا يسرسر وطلق السلوكية ديالو. سكتوها صاحبي سكتوها، المصيبة هذا. حيت ديك دار العجزة كتعلمنا العكز، واللي شاف فينا تيقول لك راه معكازين وراه ناس كبار وسالاو وفضاو هرمنا. سماك الله سي سعيد. سي سعيد وديها في الطريق هذا، الا تبعتيه راه مشيتي فيها. ملي كنا في الكيرة تما مع ال bataillon، كان واحد الالماني كان بعيد عليا شي 600 متر ولا نقول لك 3 متر، ما بقيتش عاقل حيت ما ديتش معايا المتر باش نعبر. ما نفعني غير جبت المكحله ونيجت عليه، جبتها ليه بين الحجبان ولا نقول لك بين الودنين وواقيلا بين العينين. تا شوف قدامك غدير بينا شي كارثة، شوف ولدي قدامك. غادي نشرب قهوة. واخا ولدي واخا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما صلينا لا ضيف الراس والو. اسيدي غنتوضا ونصليو جماعة. يلا زيد زيد الصحن. والله لا هرب. واربعة وراه هرب. ولد الحرام هرب علينا. وعلاه؟ اش درنا له؟ نحلف على هاد خينا هذا ما مدوز العسكر. معلوم يهرب. وعيسى راك قهرتيه وقهرتينا معاه ملي ركبنا وانت هز عليه ديك الجباده ديالك والقيره القيره. ها العار الا ما سكتنا. السي طه وحمد الله عندكم الزهر اللي خلى لكم الصيكان، اما واحد في الالمان ودانا السكادوات خلناها الخلا والجلا والثلج. شي تا عيسى انا راه غا كنضيع معاك وقتي. اجي نكمل لك على القيره. انت تعال السي طه والسي طه. انا رجعت كنتسنى هنا يمشي يلعب مع قرانو. السي طه الله يهديكم الله يهديك، راه ما يكون غير الخير ان شاء الله. والسي طه وانت تطريق الدار البيضاء ما عارفها فين جات، ترى من هاد الجهة راه خصك توقف هنا في هاد الجهة. انا قررت باش نرجع بحالتي لمراكش، قال لك l'auto-stop. اتوكل على الله ورجع معنا، وما عرفت الله اش موجد لك في هاد السفر. لا يلا الله يهديك يلا. تنعلوا الشيطان جوج بكم، راكم زعما بحال الخوت. فصافي اسيدي ما كاين مشكل، ولكن بشرط. ما هو؟ الا وقف لنا شي حد عيسى يركب اللور. ما كاين مشكل، متفقين متفقين. هاد خاينا اللي جاي اظهر ليا محال غادي يوقف لينا. sergent عيسى جاني العطش بغيت نشرب. وملي قلت لي ال sergent اشرب ليا مع راسك، غادا تمشي بعضين. هاد خاينا اللي جاي ظاهر فيه ولد الناس. بالفضل منك الا يمكن لك تاخذنا معاك في طريقك. فين غادي نشري؟ اسيدي قاصدين طنجه ان شاء الله. انا حدي كازا. ايوا سيدي ما كاين مشكل، اللي قسم الله هو اللي كاين، من تما نلقاو المركوب ان شاء الله. يلا طلعوا سيدي. اش سماك الله؟ حسن. كاين شي وليدات؟ هي عندي واحد. كيفاش واحد انت في هذا العمر؟ ايوا هادشي اللي عطا الله. ايوا انت شغلك مصيبة هادي، واحد مضروب على تاع سكرية وواحد قتلو الفضول. وسي عرفتي اش غادي يكون واقع للسي حسن؟ اش غيكون واقع ليه؟ ما وقع لشي واحد حتى هو كان في الكير. وسع. اي غادي. بغيت نعرف انا ملي كنت كانوا هاد الناس اللي كنت انا باقي صغير. عاودي الحمد لله حنا اللي تزادينا في الضوء، حمد الله. واقيلا انت بوحدك اللي تزاديتي في الضوء، انا تزدت سيدي في الظلمة، ماشي حتى تتزوجت بها. انا راه عيت نمشيو بالجوع. انتوما قولوا لي اش غتاكلوا فين غنباتوا؟ فين غنباتوا؟ ايوا عيسى ورينا حنت ايديك، انت اللي جايبنا حتى لهنا، ها؟ قلنا اش غنديروا دابا؟ ها المعقول. دابا انت كتشد على نفسك باللي ما قادرش dépanner راسك، علاش؟ حيت ما مدوزش الكيره. عندي مصيبة هذا. السي الطوير انا غنوريك العساكريه علاش قادين. تسناوني هنا انا جاي. السلام عليكم. وعليكم السلام. لا سيدي قبل ما ناكل الببوش بغيت نسولك. ايه علاش اسيدي؟ بغيت نعرف واش مدوز العسكر. ايه اسيدي مدوز العسكر. دخل معاك بالله. نكذبوا عليك؟ غنقدم لك راسي. ال sergent عيسى. تشرف فينا ال sergent عيسى. ايوا اللي نطولوا ونقصروا. ياك لاباس؟ ما عنديش فين نبات، لا انا ولا صحابي، وجينا عندك طالبين ضيف الله. صافي مرحبا مرحبا بضيف الله، انت واللي جا معاك. الله يهديك. اسمك الله. الجلالي، ال sergent الجلالي. sergent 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 sergent. انا سميتك ياك ريحه الببوش عاطيه. سميتك قبل من الببوش باللي انت مدوز العسكر. سبحان الله تبارك الله تبارك الله. ازيد سيدنا هما هادو صحابي. مرحبا. كنقدم لكم ال sergent الجلالي. مرحبا. وراه تيقول لكم مرحبا بضيف الله. دابا حتى انت sergent؟ ايه حتى انا sergent، sergent الجلالي، ومازال غتمشي معايا للدار ان شاء الله وتباتوا، وغادي نقصروا ونجبدوا واش دوزنا في العسكر واش دوزنا في الشينوا ولا ندوشين وكاع الحروب كلها. بب مبروك زيادة سي الطاهر، كان عندك sergent ولا وجوج. تعرفوا واش غيجيكم مليح وتصبحوا على خير الخوت. لا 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 شنو لا ال sergent عيسى هذا مالو مشى طاير لي مالو؟ ما ديش عليه، ما مدوش الكيره. اويلي جايب رباعه ديال الرجالة، حنا ما لقينا ما ناكلو حنا ووليداتنا، جايب ناس ما كنعرفوهم ما كيعرفونا يتعشاو ويباتوا. لا لشتري هاد المراة، شوفي. تخوتيش بزاف، الناس كتسمع، وال sergent الجلالي راه ما يمكنش يجري على ضيف الله. كوني تصنتي شوية، ديري العشاء وسكتي. وحتى لا ما عندناش باش غنديروا عشاء، غادي نخرج عند واحد في الجيران ونجيب اللي قسم الله ويدير لنا العشاء. اييه ما لنا عليها، نتسلفوا ونتكلفوا باش تبقى لي على خاطرك. معليش الشيطان الله يهديك، قلت لك هضري غير بشوية، الناس كتسمع راهم كيتصنتوا. شوف بزاف يا العرض، عطلع هاد المرة ها هي راسك وصافي. يلا عليا. مرحبا بك الله، مرحبا مرحبا. ها واحد البراد ديالها تاينا عام سيدي، ها هو بقاو تقرقبوا بينا حتى الصباح. السي جيلالي. نعم سيدي. سيدي اسمح لينا بزاف، كلفتي راسك هذه الصراحة. الله يا ودي باش غنسمح لكم فاش، راه غير عشاء على قد الحال وصافي. ها سي صديق. نعم سيدي. حنا العساكريه ما كنقصروش، يعني الضيف كنكرموه نكرموه وما كنخليوش من جهدنا. واحد المرة باقي كنعقل، كانت فيا النوبة، انا اللي كنت داير ال patrouille، ايوا ندور ونقلب وفي نصاصات الليل وانا نلقى لك واحد الربعه ديال الالمانيين باغيين يدخلوا للقشله وانا نشدهم. بوحدك؟ المهم تميت غادي عندهم نشوفهم اللي شديناهم في الحبس، دخلت عندهم نشوفهم انا اللي شديتهم. بقاو فيا الزغاله اربعة ديال الالمان هو كيديروا، والله العظيم بكثرة الكرم اللي فيا، حيت انا كيقولوا لي ال sergent عيسى في القشله معروف بالكرم. عرفت اش درت لهم؟ ذبحت لهم عتروس ما فضلتو قدامك ودي طويل. وال sergent عيسى بلاتي بلاتي اني جاي، بلاتي مرحبا بلاتي اني جاي. oui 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 الله يجازيه بخير. عجبتني هاد عتروس. عجباتك انا سيدي، هايا ما نفرطش فيها انا وعمري ما نفرط فيها. برافو. شوف وإلا نعستو هاد الليلة ها وجهي ها وجهكم. وانت بلاتي نعاودو على الالمان، وانت اللي وصلنا للراس ديال العتروس وقربنا للتقاليه وتشوف الفاف وي وي وطا واش حنا عاد بغينا نقرقبوا لنا وانت باغي تنعس؟ قرقب ولا ما تقرقبش انا ما تقول هاد الخسارة ما عرفت من صرات عليا، الله يلعن السلعة. مرحبا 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 بال sergent عيسى وصحابو، نهار كبير هذا. الله يبارك فيك ال sergent الجلالي، الله يحفظك. انا غنجيب واحد الزلاق ديال الشفنج مزيان. يلا يا مرد الوالدين. يا بسم الله. والخوت معك فلوس فين مشاو؟ وين فلوس؟ الفلوس اللي جبت معايا ما عرفتهم فين مشاو. غير ركز شوية، ربما حطيتيهم في شي محل ونسيتيهم. نعم الشيطان السي صديق، فين غنحطهم انا؟ كنتعذب من تحت السمطه. راه عنده الحق، حتى انا الفلوس اللي كانوا عندي مشاو، كاش جيت نعس خليتهم عندي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وانت؟ كيظهر لي ذاك البركة اللي جبت معايا طارت حتى هي. وانت عيسى مشات لك شي حاجة؟ لا الا عمركم شفتوا شي عسكري عنده الفلوس؟ هاشتي ياك قلتها لكم وديما تنقولها لكم، وكنتم مدوزين كيره ما يشمتوكمش ويديو لكم الفلوس. انا باقي كنعقل مني كنا في كيره واحد الالماني زابو الله وعيسى سكتنا. واش حنا في الفلوس اللي مشاو ولا اللي هذا وقت كبير. ياك لاباس اش كاين اش كاين يا سيدي؟ يا ودينا على الشيطان، ياك شي باس ما كاين. اش كاين اللي شاشره مالكم؟ يا ريت سيزينا راه الشفنج لهنا، يا ريت لينا. دابا نتوما كتقولوا هذا السيد عرض عليكم غير باش يشفركم. لا سيدي لا، الكذوب على الله حرام. هاد السيد ما دار غير الخير، ضايفنا وكرمنا وبيتنا عنده. هاد الناس ظالمينه وانا نشهد ليه، قال لك باللي هاد الراجل سرقهم وهما لا، هما فرطوا في ريوسهم، علم الله فين طاحوا لهم الفلوس. هادشي اللي كاين نعمس. واش عرفتي اش كتقول السي ولا؟ ايوا شنو هادشي اللي كاين؟ ايوا عيسى كاين هادشي ولا ما كاينش هادشي؟ والله سيدي الا مظلوم، والله العظيم الا مظلوم. واش ما يمكنش يباتوا عندهم الخنوع؟ اللهم انا هذا منكر عباد الله، اللهم انا هذا. شكون اللي داير لنا فلوسنا حنا؟ وشوفوا نتوما فين طيحتوهم، وشوفوا نتوما. المحسنين لا يتسلي بكم زمان ولا يدور بكم يدين. ساعة الله. المحسنين لا يتسلي بكم زمان ولا يدور بكم يدين. يا ودي الراجل ها حصلتي وفرشتي كارطونه وبديتي كتسعى. السي الطاهر راه حشومه عليك هادشي، غير تقطع بك الحبل دورتيها سعايه. وانت ما يقدرش يديباني راسو حيت ما مدوزش الكيره. والكيره هي اللي خصني ندير معاك عيسى. اش غدير معايا؟ وعطيني ابتسام. حيد عليا الكارطونه، حيد عليا من هنا، حيد عليا. السي عيسى السرجان اهدك، اجمع علينا قلق الله يهديك انت. يلا يا سي احمد. قول لي يا سي احمد، اش من خدمة تقدر دير؟ اش ندير اساتذ؟ سبب العباد الله على بوزلوم، بوصفير، بومزوي، بو عيسى، كاع المرض اللي كيبدا بو داويبو. انا لقيت ندير كساد الحمام. وانت السي الصديق؟ اذا لقيتي لي شي خدمة اللي نقدر عليها انا موجود، الخير فيما اختاره الله. هذا هو المعقول. انت باين ليا غير ما باغيش تقول باللي راك مدوز الكيره. حتى انا. وانت السي الطوير تقدر على شي حاجة ولا والو؟ علاه ما نقد على والو، علاه؟ ايوا هانا دبروا لي على شي تكشيطه نولي نركز فوق الكرويات والميدات ونجمع لكم الغرامة. واش غير اللي كبر يبقى في دارو ياكل في القوت ويتسنى في الموت؟ لا، وألف مرة لا. كونوا رجال، مازال قادرين نعيشوا، مازال قادرين نخدموا، مازال قادرين نكاجيو ونمشيو للكيرة. بالكم راحة كم تهجروا. شوف السي بوشعيب، حنا باغيين نخدموا، إلا ساعدتينا الله يجازيك بخير. هادشي اللي كاين. نتوما متأكدين باللي المدن ديال الجامع هو اللي صيفطكم من عندي؟ الله يا ودي، مشينا عنده وحكينا له اش وقع لنا، قال لنا سيروا عند السي بوشعيب راه ما يردهاش في وجهكم. شوفوا، غندير معاكم داكشي اللي غتندير مع الناس كاملين. قبل ما تقول لنا داكشي اللي كدير مع الناس كاملين، بغيت نعرف واش انت كنتي في الكيره. عيسى عيسى سكتنا، خلينا نسمعوا الراجل اش باغي يقول. انت مالك انت؟ انا راه مدوز العسكر. الله اكبر، فتح الله الانصار. المعقول معاك السرجان عيسى. بالكم معاك السرجان شعيب. برافو باب جيتي بها ودي السيطار. عندي واحد البيت في السطح نعطيه لكم جلسوا فيه، والخبز هزوا به علاش ما قديتو، وفي كل ليلة باب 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 باب، في كل ليلة نعاود لكم اشنو داز عليا في العسكر. العز العز اش يدخل في السيد الله يهديك. دابا بخت عليك بالله، ارجع معايا وما يكون غير خير ان شاء الله. يلا مع الشيطان. السلام عليكم. السلام عليكم. بسم الله. بسم الله. كدير الحركة بعدا. الحمد لله. لا ترى باقي شي صريف. هانا بسم الله. شحال ديتي البارح؟ ديت وقيله 150. 150 وراه زايدة عندك شي بركة هنا. ياك. كان عندي شي صريف. بسم الله. بسم الله. الله يرحم والديك. الخبز ديال اليوم واجد؟ واجد، انت مولات الخير. دخلي شوفي اش بغيتي. الله يكثر خيرك اسيدي. السي بوشعيب، شكون هاد السيدة؟ لاله تيكا، امراة الله يعمرها سلعه، ديما كتجي تبيع الخبز من عندي. هادي كتبيع الخبز، هادي كتبيع الخبز، هادي كتبيع الخبز. ودوي بشوية غتسمعك. وعلى فين الراجل هذا؟ اش كيعمل؟ راجلها وراه مات شحال هذا. الله. حتى شو الراجل كيصغر. ايوا شكون اللي ساكن معاها؟ اللي عايش معاها هو ولدها. هيا اش ما عندك ما يدار؟ الصباح وعشية ماكياج تبديله، ماكياج تبديله، عرض الازياء كاين هنا. كوني تحشمي. واش انت ما عندك شغل؟ بقى حاضيني غير انايا. شوف انا كنشوف كتشدني التبوريش. فريقو انا قطب الشمالي. شي قطب الشمالي راه سخن منك يا وجه الويل. كتمشي مزيان. تخليها صاحبي تلبس ما تلبس، تمشي sans هدوم، تسكت اخا نور الدين، العار اللي ما سكت. لا خدمة لا ردمه لا والو، ال rendez-vous ديما في الوقت. كيفاش زعما؟ واش انت سوقك؟ اخ على ماركة، غير كنشوفك الله يستر كطلعني الحرارة. حرارة خط السواء انا. ورا الخط اللي استواء برد منك. لا فوق ادور البنو. شتي انت ما خط السوائي ما القطب الشمالي، انت راك مثلث برمودا. واسكت اسكت اصاحبي اسكت. 1 2 1 2 1 2 1 2 حرك انت. 1 2 مصطفى سطوف. شوف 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 شوف. 1 2 1 2 1 2 1 هاد ربعة الناس مخرجين الخبز من الفران. ومالهم اخا خفتهم يديروا فراشه حدا الوالدين ديالك وي زاحموها في بيعان ديال الخبز؟ لا ماشي الوالدة صاحبي، ربعه الناس كيفاش جاو يدوروا الخبز ولا بغاو وعلاش جاو الحومه؟ ريح ما عرفتي والو. وانت كون كانت فيك النفس وقلبك حي كون مشيتي عاونتي الوالدين في السوق وانت مقابل هذا داز هذا مشى هذا خرج هذا طل هذا طلع السما وبقى حاضي البشر. دابا انت 40 عام وانت حدا هذا الحيط قلبك حي. واش شتي هذا الحيط؟ انا راه داير معاه contrat. انا وياك راه ما نتفاهموش، انت كتقرا ال journal وانا نقال. السلام عليكم، جيب لي الكاس ديالي الله يخليك. واش ايش ايه شوف خلي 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 نضل خلي نضل. نور الدين صافي اجي ونقول اجي الله يحفظك الله يحفظك. 1 2 1 2 1 2 زيد 3 1 2 1 2 1 2 1 2 زيد. ايه ايه يا زيدوا الخبز سخون، زيدوا زيدوا يا وليدي. صديق فاش كتفكر؟ اش دار لك السي احمد؟ عندك الصحة السرجان عيسى، ما حدنا باقيين في الدنيا، باقي نعيشوا ونخدموا ونديروا اللي بغينا، وباقي حتى نرجعوا صغار. هذاك الطوير فين شاده؟ الله اعلم. والله نمشيو نقلبوا عليه. اي غير سيروا انتم، انا غنبقى حاضر لكم الكروسه. حاضر الكروسه. يلا يلا سي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف كان البيع اليوم؟ ايوا الحمد لله، الله يجعل البركة. ياك ما ضيقنا عليك حيت جينا وجلسنا هنا. لا لا حاشا، كلها كيدي رزقو. انا سميتي الصديق. وانا سميتي تايكا. لا لا تايكا. وكيفاش عرفتي سميتي السي الصديق؟ السي الصديق، شتي هاد السي الصديق اللي كتقولي ليا خارجه من فمك بحال العسل. انا من نهار توفات المرحومة مراتي ما بقات حتى وحده كتقول لي السي الصديق. ايوا يمكن لي نعاونك نوصلوا هادشي للدار عندك. لا ويلي حشومه، ولا شافك ولدي نور الدين اش غندير معاه؟ لا علاش لالا، على حنا كنعصاو الله. انا نيتي حسنه وما يكون غير الخير مع السي نور الدين. اش كتقصد بنيتك حسنه؟ وتحشمني عاود. يلا انزل معايا. هاد الجو الرومانسي، تخيل راسك دابا انت كتعيش في عالم شوميره وكتحلم تدخل لعالم الخدمة، تحس باللي راسك راك خدام وكتسنى راه الشهر باش تخلص وترفيح وتولي بخير وعلى خير. زوين هادشي. دابا انت 40 عام وانت كتحس بهادشي، تحس بالتوميره ولكن ما جابش الله. ما عندكش الزهر اخويا، عندك العكس. انا كون كان عندي الزهر كون سلفتولك باش تخدم ونتهنى منك. وارد فك وارد. خويا سعيد، السلام عليكم. واحد السؤال بالاداب الله يحفظك. تفضل. دابا انت متزوج هاد 4 سنين ياك؟ دابا اللي ماك الوليد صغير لا بنيه، بغيت نعرف غير المشكل فين كاين، فيك انت، في المدام، فيكم بجوج، ولا ديك اللعبة ديال تنفرش الدار والفوطويات المرطوب الروبيني عاد سعداتك اخويا، بخير هاني مع راسك، الله يعفو عليك. راه بشر كيدير كتفكر معاه في مشكلة قد الخلا كيهلل عليك. ايه انا اخويا، انا نور الدين، وهادي ما عندكش. ها هو المعلم تا حاطي الطالعه والنازله، جا هاد الشويبيني هذا وقرض لك الوالدة، وفين هي الرجول وبين ليا؟ انا جاي ولا ما جيتش سير ديك داري، حضي معاك الدكة. ونور الدين وما دير والو بسخوط. عليا غير هنا. صافي، الله يرحم والديك، اسمح لي على عذابك معايا. عذابك راحة عندي، عذابك راحة. غير واحد الحاجة كخصك تعرفيها، ما باقيش تقولي لي السي الصديق ابدا كما كنتي كتقولي لي من قبل. ما صافي، من اليوم ما بقى نقول لك السي الصديق، نقول لك غير السي الصديق. الصديق حرفية، صافي. الصديق حرفية. صافي. وسلامه سلامه، تبقى على خير. خليني نسد الباب. لا لا وهذا بلاتي، انا ما بغيتكش تشدي الباب حتى نتيقن ونتاكد باللي وصلتي بخير وسلام. صافي، انا وصلت بخير، تبقى على خير. صافي، سلامه الصديق الحرفية. لا هذه بلي بينا ما نمشي حتى تشدي الباب. صافي، انا ما بغيتش نسد الباب في وجهك، حشومه. ايوا حتى تاكد انك شديتي الباب. ايوا خليني نسد، انا ما حشومه نسدش الباب في وجهك. لا ما نمشيش حتى تشدي الباب. والله يكثر خيرك يا سيدي. سير، وعرفتي اش غدير؟ انا غادي ندخل وانت غتجبد الباب موراك وبسلامه عليك. حتى هادي مزيانه. شوية سلامه. شكون انت ولدي؟ حومه كاملة ما عمر شي واحد ما قولبني. غتجي انت دوز ليا الدكاكه، كيفاش ما تقدرش تمشي ولا ما سداش الوالدة الباب؟ ما فهمتش. الوالدة؟ انت نور الدين، تكلمات لي عليك التايكه. تايكه؟ غتقول لي ملي كتعرف الوالدة ولا غتحسب سنانك؟ ما عندك علاش تحسب لي سناني، ما عندك علاش تحسب لي سناني، انا نيتي حسنه وناوي غير الخير. كيفاش ناوي الخير؟ والله شاهد عليا الا ناوي الخير. كيف شتي دابا الى مكتبه انا ناوي نتزوج بالوالده. ولا ما كتبش؟ ها اش غيوقع؟ لا عارف اش غيوقع؟ ما عارف. انا نقول لك اش غيوقع. مولي الحومه غيقولوا هذاك الشيباني جا ضحك على هذاك هو وامو وصلت، ولكن اش غندير انا؟ انا غنكتبها صحة، غتدخل معايا دابا للدار، غتخطب الوالدة، فهمتيني؟ ما عندي ما نقول اوليدي، ما عندي ما. وما غاديش نبغي لك انا. نعم. وانت غتطلبني. اييه. وما غنبغي لكش عاوتاني. اييه اوليدي اييه. وغتبقى تبكي وتطلب فيا باش نبغي لك. لا لا شوف اوليدي شوف، داكشي اللي باين لك انت انا متفق عليه، خليني غير نطلع النفس. اسمع، وغتعاود تطلبني وغتبقى فيا وغنفكر مزيان. نعم. وملي غنفكر غنوافق لك. وملي غنوافق لك غتزوج بالوالده باش انا نعيش بخير في هاد الحومه، حتى واحد ما يهضر. اللي قلتيه هو اللي كاين. تفاهمنا؟ خليني يلا تفضل. نطلع سنة. تفضل ابا الحاج. الله عليك. مرحبا مرحبا الوالدة، عمراتي. واسي احمد، راه داك المسمن لهنا وكل الخبز راه مزيان ليك. الماكلة راه يتحط عليها السلاح، لا من جهتنا ولا من جهة العدو. ملي كيوقف الضرب والدق والتشنديق ديك الساعة كندخل سوق راسي، ها كنساليو الماكلة كنعمر الكلاطه، نبقى نضرب نضرب نضرب، تبقى فيها قرطاسه وحده كنقتل فيها في الاخر واحد ولا جوج وحتى ثلاثة بقرطاسه وحده. وتما عرفتي الفرنسيس ال sergent مش عيب باش كانوا يقولوا عليا. قال لك انا هذاك ال sergent عيسى ما كاينش خوه، ما كاينش بحالو. وحتى الميريكان شافوني كيفاش كنميز وكنتيري، قالوا لي يلا تحارب معانا ضد الجابون، راه ما قدرناش ليهم. قلت لهم ما كاينش المشكل، بسم الله. تواضعت ومشيت معاهم للجابون. بكاوني تاش نقول لك، واحد 2 ولا 3 كيلومتر وكنيس وكنتيري. اي ما كانش عندك المترو. كنتيري الجابوني كيطيح كي الزرزور. واحد النهار حصلت في واحد الغابة، والغابه اللي حصلت فيك. تهنينا، خلي ال sergent بوشعيب يعاود لينا. ايوا وتوضرت، ما بقيت عارف من الشمال ولا من الجنوب. ما كانش عندك البوصلة. انا هربان والجابون تابعيني بحال الجراد. ما عرفتش كيفاش عرفوني انا اللي كنت نتيري فيهم. ما نفعني غير الواد، طلعت في الجبل وانا نتلاح في الواد. بكي عاوني 5 دقائق ولا 10 دقائق واخوك على الهوا. شكون؟ طحت في الماء 5 سوايع ولا 10 سوايع وانا تحت الماء. ما كانش عندك المكانة ديال الماء. واش نقول لك، عرفتي باش كنت نتنفس؟ باش؟ وبقصبه دير هاي والبلاوات حاضيني لنعود نطلع من الماء. هادي راه ماشي سلوكية. وشنو هي؟ دوبيرمان. ويلي هادي ما كانتش على البال. يلا بدا. اش غادي نبدا؟ وبدا خطبني الوالدة. واش غادي نقول لك انا؟ اللي كاين راك عارفو. دابا انت لاش جاي عندي للدار؟ لاش؟ انا بصراحة جيت باش. نعم؟ انا جيت طالب منك الوالدة ديالك نتزوج بها. اواه مشكل هادي اصاحبي، كي غندير معاك دابا انا في هادشي؟ ما معلومش. اش هادشي اصاحبي كتقول؟ غتزوج الوالدة ديالي انا؟ اييه. مشكل هادي اصاحبي، مصيبة هادي اصاحبي. اش غدير؟ اش؟ انا غنعطيك ندير الاجراءات ديال غتطلبني وتقنعني وتبقى تبكي. نعم. عندي ما يدار في راس الدرب. نمشي نقضيه. ايه. عندك تسلس. لا لا لا، عاودني منك. لا لا. ومرة مرة شرب اتاي. وليده سخني اتاي. وكان شي شتوات ديك الليلة وحنا كنا هاجمين وعافطين في داك الغيس والهيص والميص، وكنت تسول هاد البرودكان يقول لك على كل شيء. وياه، هي هاد البرودكان عندك دابا يتزار. ايوا كنت شي انا وطالع في الهليكوبتر والبرد والشتا والرعد والبرق، وكسات الفرفاره وهي توقف. جبت لي يدي فيها الصمطه وكندور باش الهليكوبتر ما طيحش. ما طاحتش الهليكوبتر. ايه شي هادشي كاع اللي عاودتي ليا انا دوزتو غا نازل في الباراشي. وياه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سي صديق، السلامة. الله يسلمك اودي. الله الله. تفضل سي صديق. مرحبا. مالك ياك لاباس؟ اش هاد التعطيله؟ لا خصكم تقولوا لي مبارك مسعود. يا سيدي مبارك مبارك مسعود. عندي العرس. العرس؟ واسي احمد، واسي احمد، وافق سمع اش واقع. شعلت الكيره ولا السي الصديق راه دوز الكلمة وخطب. هذا هذا معذرهم قالوا دوز على الواد الهرهوري ما تدوش على الساكوس. اللي شاو بحال هكا كاع ما يقول خفيف وكيطير. هو سبابي في هذا السفر، كيقول لي شي خير كيتلاقاك في هذا السفر معنا في الطريق، هو اللي دابا دا الخير والخمير. ما بصح. والله يا بنيتي راني حشمانه. ما عندكش من الناس تحشمي يا الوالدة، راكي ما درتي غير الحلال. ايه يا بنيتي، ولكن انا عمرني ما طاحت على بالي ولا فكرت انني نتزوج ملي ما تباك. واخا تزوجت صغيرة وما عاقلاش، ما فرحت براسي، ما درت تصاور، ما درت برزة، ما والو. من حقك الوالدة ديري كيف ما بغيتي، وحنا عمرنا ما نساو داكشي اللي درتي لينا. قفضتي على دراعك وخرجتي تخدمي باش تعيشينا. فرحتيني ورتحتيني، الله يرتحك بنيتي. لاله تيكا، واش قابله تزوجي بالسي صديق؟ اسيدي السكوت على ما الرضا. سجل. سي صديق. نعم. واش قابل تزوج بلاله تيكا؟ قابل وبالهلا يطريه لي. اسيدي اللهم بارك. سجل. دابا هاد الشيبانيه اش غتقول لي؟ غتقول لي راجل امي عزيزي حبيبي با، ما انت عويناتك زرقين وبريكيس، كنا قلتي ليه بابا. نقول له بابا، ولكن الا مشى هادشي بخير، الا ما مشاش بخير غنبداو في رمو. سي احمد، وبيبيه بكمونه هادي. والسي الصديق يستاهل حوليه كاع يا بيبيه. اش كديري حبيبه؟ اش قلنا البارح؟ اليوم ما غديري والو، انا غادي ندير كلشي. اجي نوريك اش غديري انت. Voilà. اشنو حبات مولاتي الاميرة تشوف من القناة؟ ما بغيتش نشوف التلفزيون. واش حب الخاطر؟ بغيت نسمع موسيقى. موسيقى. Je te sers, حبيبة. Oui, mon cœur. السلام عليكم. وعليكم السلام. عمرك طويل. واش جيتي قد قد؟ ايه صديق. انا على السلامة. الله يسلمك. راك جيتي في الوقت. عيسى قال لك عنده شي سر ما سر، وحلف ما يقولوا لنا، قال لك حتى نكونوا مجموعين كاملين. ايوا احنا مجموعين السي. اش كاين السي عيسى؟ انت حلفتي الا قلتي الشرجان عيسى. والله لا سمعتيها مني واخا الطير. اتعقلوا على الجلالي مول الببوش اللي بتنا عندو ديك الليلة. الله ودي. ايوا دا حرام داك اللي بيتنا عند مال هاد مول الببوش مالو؟ مول الببوش اسيدي كبشي لا باقي. بقينا ديك الليلة انا والسي الجلالي كنتفكروا ديك الايامات الزينة ديال الكيره. ديك الساعة السي احمد والسي الصديق غلب عليهم النعاس، الطوير بقى شاد مع ناس وطاح ليا العجب. الطوير بقى فايق معنا الليلة كاملة وشاد مع جوج ديال الشرجانات. ملي كنت كنحكي على الجلالي كنعاود ليه على داك الالماني اللي زغبو الله وتلاقى بيا. وخلي عليك الالمان. عرفتوا اش غيجيكم مليح؟ الا ما سكتش انا غادي نخرج بحالي دابا. لا لا السي طاهر منا على هادشي الله يهديك. شتي هذوك العيالات اللي كنتي مزوج بهم السي السرجان؟ ما ماتوش، انتحروا. والسي احمد حق الله الا هادي عندك فيها الحق، على الخاطر معلوم ينتحروا. سي الصديق انا غنعس، الا قال لكم السر فيقوني. لا لا شوية الصبر. والله السي الصديق وما تساني حلوف. ملي كنا في الكيره مع الصبر اللي فيا كنت نقدر نبقى مخزون في الحفرة نتسنى شي لاليماني يبان. اش غنقول لك، كنبقى فيها يوم يومين عام عامين وما لناش خاسرين نخلصوا على بواب الضريبة. حيدوا عليا صبركم قليل. واش عقلتوا على ديك الليلة اللي بتنا عند السي الجلالي مول الببوش؟ لا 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 لا. السي احمد كبش لا باقيش. لا انا نعست. السي طوير كبش لا باقيش. والله من يدي لا شربتيه. وانا غنديرها بلا اتاي. قلت مع راسي الا حيدت لكم الفلوس غادي تتعلموا كيفاش تدبروا على ريوسكم وتدوزوا منين دازوا العساكريه. عليا اليمين لنتحر. شكون هم؟ عيالاتك. وخليني هاد سير سير معلم والله. سير سير. عطيني. ويلي. واش ضروري تمشي معاه لطنجة؟ الراجل عطيته الكلمة في مراكش، خصني نبقى قد كلمتي. وحمد والطاهر تا هما غاديين؟ لا، احمد باغي يمشي، ولكن الطاهر غير بزز وخلاص. هاد عيسى اش عنده في هاد طنجة؟ لا لا، ما دخلتش انا في مخي هادي ديال يمشي غير باش يتصور في صور المعاكيز. ايوا عيسى الصراحة ما باغي يقول شي. هذاك وجهك ولا قفاك؟ مالك ياك لاباس الطوير؟ ها جايبنا من مراكش حتى لطنجه، ها كذبتي علينا باش انت تشوف واحد السيد ادوي. نجيو حتى لطنجه باش نشوفوا البحر ونتصوروا في سوق المعاكيز، ما حشمتيش؟ انا ما كذبتش عليكم. ايوا انا غير ما كملتش لكم الجملة. واش فهمتوا شي حاجة؟ محال واش نفهموه، حتى واحد فينا ما مدوز العسكر. انا ما قلتش لكم الجملة الكاملة، هو حقا تحقيقا قلت لكم نمشيو لطنجه ونشوفوا البحر ديالها ونتصوروا في صور المعاكيس، ياك؟ وتما وقفت. وتحركوا اصاحبي، وتحركوا. اوه السي احمد، ونوض زيد. وفين نزيد اخويا؟ هاد العقابي راه حصل لي الركاب. انت شمن عقابي؟ تا والله كون شتي العقابي اللي في الالمان يا ما تدويش. عاونوا عاونوا الصديق، عاوني. سير قلب على الدار وجي ديني. نوض نوض السي احمد، نوض وديرها ما بقى قد اللي فات. نوض ونوض نوض نوض نوض، ما بقى والو. نوض عكس عكس، يلا توكل على الله، يلا زيد زيد. غنفوتوا هاد القوس راه نعتو ليا مزيان. ها زيد زيد. كتسقسيو ولا شي حاجة؟ ايا لالا كمال الزعروري، داك اللي عنده طوموبيله كبيرة ديال بلجيكا. اييه قالوا لي ساكن في زنقه باب العصا. ها هي هنا قدام هنا. اييه صافي صافي، هي هذيك. بارك الله فيك، الله يصلح التريكه، الله يصلح. يلا سيدي زنقه باب العصا من هنا. باب العصا؟ اييه. وراه انت اللي خاصك العصا وخاصنا حتى حنا اللي تابعينك في هاد الطريق. انت زيد كمل الهضرة وزيد برك زيد، يلا زيد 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 زيد. يلا باب العصا. اطلقوا رجليكم تحركوا. انت راقب مع راسك ما ايه زيد زيد. يلا طلقوا راسكم زيد. ظهر لي هذه هي الزنقة. سي احمد تقدر تنزل. لا لا لا، اش غادي نقول لك السرجان شاف عيسى؟ لا لا خطيك علينا وصافي. لا لا خطي عليك وحدك، انا ما عندي ما ندير به. سرجان عيسى شد ال sac ديالك. الله يجازيك بخير السي صديق. قولي يا لاله، كنتي ساكنة هنا؟ ايه. على ما كتسول؟ لا ما كنسول على حد، انا وحداني ويتيم وقلبي هشيش، لا حنين لا رحيم. ضحكتيني، وحداني؟ ايه. ايوا غير حل عينيك وشوف مزيان وغتلقى اللي يونسك، حيد منك الوحدانية. ربي ربي، واش سماك الله؟ سميتي فطومه. ولا سميتي الطاهر. ولكن من اليوم ما نقدرش نقول لك فطومه هكذا حافية، من اليوم ما كاين غا لا فطومه لا فطومه لا فطومه. بان ليا ما غنمشيو من طنجه حتى غنديروا العرس. شتي الناس بحالك قلال اللي لسانهم كيخرج غير السكر. السكر والعسل والسمن، ومازال ما سمعتي مني والو. صاحبك على ما كيسول. وعيسى هذا صاحبك اللي جينا نقلبوا عليه سميتو؟ سميتو كمال الزعروري. كمال، وراه جارنا، راه شحال هادي وساكن معانا، الدار حدا الدار. جاركم؟ شي دابا هاد كمال صاحبك اللي جيت تقلب عليه غنوليو انا وياه جيران. ويلا نوريكم الدار. يلا عليك. ها الدار ديالنا. بارك الله فيك. السلام عليكم هاد الساعة. تفضل. خلي عليك الشيء. غازيد غازيد وغازيد. بس هنا وقف هنا وزيد تيحل بعدا. راه دوينا معاك. ويلي السلام عليكم. وعليكم السلام. هذه دار السي كمال الزعروري. هي هادي. شكون نتوما؟ انا السرجان عيسى، انا هو اللي دويت معاه من مراكش وقلت ليه غادي نجي نشوفك في طنجه. هادو صحابي، قولي خوتي، حنا عائلة وحده. تفضلوا دخلوا دابا يجي كمال. بارك الله فيك. زيدوا الخوت زيدوا. يا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمحوا لي واحد الدقيقة أنا. شكون هو هذا؟ ولا عيسى غيجيبنا عند شي واحد بعقله، ما يكون غير شي مسطي أكثر منه. والله هاد الولد إلا فكرني واحد العسكري في الألمان، كنا ملي كنوقفوا الدق والتشنديق كيبدا هو يلعب الرطاوه كيشغل سيدي احمد وموسى. وعيسى وعيسى وسكتنا سكتنا. شكون هاد الناس اللي تحت؟ هذا سيدي هو الراجل اللي قلتي لي جاي من مراكش. بالي داز الجامع الفنا وجمع كاع اللي جايين في الطريق وجابهم معاه. كتفلي عليا؟ وراه انت اللي كتفلي عليا، انت قلتي لي راجل واحد اللي جاي صدقو جاي رباحه. وانا ملي هضرت معاه في التليفون قال لي هاني جاي، ماشي حنا جايين. وشنو نديرو دابا؟ ما عندنا ما نديرو. قال لك شي امانه خلاها لي الوليد عنده، قبل ما يموت 30 عام هادي هو كيقلب عليها. وشنو هي الامان؟ ما بغاش يقول لي في التليفون. كاين العالم ديالك ما شفتكش انا. مرحبا بسي عيسى وصحابو. الله يبارك فيك اسيدي. مرحبا. الله يبارك فيك. مرحبا. والله ولدي وما تسني حلوف، ياك تخايف لا نموت قبل ما نشوفك. انا من نهار شفت النداء اللي درتي في هذاك البرنامج كتقلب عليا وانا متشوق نشوفك ونعرف علاش بغيتي تشوفني. الحمد لله اللي شفتيني، كنت خايف لما تشوفش الحلقة وما عمرنا نتلاقاو. في الاول ماشي انا اللي شفتو، واحد ولد عمي شافها وعيط ليا قال لي راه واحد السيد كيقلب عليك في التلفازه. حضرت البرنامج تاعو وسجلته. ما عندي ما نسالك ولدي. عفا ولدي، الا مازال عندك هذيك الحلقة دوزها لنا باش نشوفوا الشرجان عيسى في التلفزيون. عيسى وليدي، بغينا نشوفوا الشرجان عيسى في التلفزيون. والآن مع فقرة نداءات. السلام عليكم. أنا اليوم جيت منيش على جوج ديال الحوايج. الأولى كنوجه النداء ديالي للمسؤولين باش يقادوا الوضعية ديال العساكرية، وخصوصا دوك اللي ماتوا على قبل بلادهم وما خلاو والو لولادهم. بقاو ربنا خالقتنا، لا هما بهاديك ولا هما بديك. والنداء الثاني، أنا كنقلب على كمال الزعروري ولد السي البشير الزعروري، السي البشير اللي كان معايا في القيرة. واحد النهار قبل ما يموت عطاني واحد الأمانة وقال لي نوصلها لولدو كمال. عطاها لي ديك الساعة كنت أنا وياه فوق واحد الشجرة مخبيين على ال patrouille ديال الأليمان. شوية داز واحد الصقع ديال الأليماني من تحت الشجرة بلا ما يقشعنا، قطعنا النفس. نقول لكم 6 دقائق 6 سوايع ما بقيتش عاقل، ما كانش عندي الكورونا. المهم عسيت على والدي وانا ننزل عليه بالكلاطه ب la crosse ديال المكحله، فرشخت ليه الراس او رديتو دوده ميته ما بقاش يفنفن. ديك الساعة نزل عندي السي البشير الله يوليه برحمة الله والدموع في عينيه، وقال لي اتمنيت الشرجان عيسى ولدي كمال يولي بحالك ملي يكبر. ودابا خوتي اللي كيعرف فيكم كمال وشافو يهتف ليا ولا يهتف للبرنامج، والنمره ديالي هي كالتالي: 000 و000 و00100 و000، ودوزو بخير. نكتفي بهذا القدر والى الحلقة المقبلة بحول الله. يا سي عيسى راك شوقتينا يا اخي، قول لينا خلاص عن الامانة اللي خلالك السي البشير الله يرحمه. اش غادي نقول لك اولدي، باك البشير كان من اعز صحابي، وكنا كنعاودوا لبعضياتنا اي حاجة على الحلوة والحاره، وكان كيعاود لي عليك. باك البشير مات في يدي، انا اللي قبلته وانا اللي شهدت ليه، وقبل ما يموت عطاني هاد الميداليه وقال لي انا ما خليت لولدي كمال باش يعيش، على الاقل نخلي ليه هاد الميداليه باش يعرف باللي بواه كان capable، بواه كان عسكري شجاع. هاد الميداليه تعلقات لي انا وياه الله يرحمه في نهار واحد، هو الشرجان البشير وانا الشرجان عيسى. الوليد الله يرحمه مات وخلاني مازال صغير، ما شبعتش منه. كان ديما غايب في العسكر، ما خلى لي حتى شي حاجة باش نتفكر. ملي جبتي لي هاد الميداليه نشم فيها ريحته، ما عرفتش اشنو نقدر ندير باش نرد لك هاد الخير. ايوا دابا نقدر نقول لك الشرجان عيسى، نقولها ونعاودها، الشرجان عيسى يا من لا يعرفه. قولوا لي شنو بغيتو، اش حب الخاطر، شنو بغيتو تعشاو، شنو بغيتو لا وليدي ما قادين على والو. ما قادين على والو؟ ما حشمتيش الشرجان عيسى؟ اوليدي ما كان علاش، الضيف ما يتشرط، اللي كتب الله وخلاص. اسمحوا لي انا غنمشي غير هنا نقضي شي غرض ونرجع. اش من غرض؟ انا نقول لك من بعد. عرفتوا اش من غرض مشى يقضي؟ هبخ هبخ. السرجان عيسى انا. بغيت نسولك، انت ولا لاله فاطمة؟ يا هو انا، شحال بخاطر. ممكن نهضر معاك في شي موضوع؟ الا سمحتي ندخل ونبركو باش نتفاهموا على خاطرنا. تفضل. قول لي بعدا سميتك. انا سميتي سفيان. سميه زينة هادي، باين لها السي سفيان باللي انا وياك غنتفاهموا مزيان. لاله فاطمة هنا؟ لا مشيت غير هنا وغتجي. مزيان باش نتذاكروا على خاطرنا وبلا ما نطول عليك. وقول لي مبارك مسعود، راه جيت نخطب لاله فاطمة. هي تلاقينا وتفاهمنا وشفتها ودخلت لي في قلبي، وانا نقول مع راسي علاش ما نتكلش على الله. الواحد في هذا الزمان السي سفيان هو اللي يعرف كيفاش يضرب الحديد ما حدو سخون. واخا تسنى هنا انا راجع. وليد، قول وليد، وليد نوض تشوف واحد السيد. اش كاين ياك لاباس؟ نوض تسمع بودنيك، نوض. اش غادي نسمع؟ واحد السيد بارك في الصالون جا باغي يخطب في الوالدة ديالي. اش كتقول؟ اش بغيتي؟ اش بغيتي؟ سي طاهر اش كدير هنا؟ السي طاهر تبارك الله وكتعرفيه. السي طاهر لاله راه جاي باغي يخطبك. اويلي اش كتسمع؟ اويلي واش عرفتي شكون انا؟ شكون؟ انا راه راجلها. راجلها؟ ناري مشيت فيها. واش عرفتي شكون انا؟ انا يتيم وغريب وبراني وما قد على الصداع وحدودي. ناري الله راسي اترك الدار وعيش السرجن وتصديق. الله داري الله داري الله داري. اش هاد التلاميذ السي طاهر؟ ما تسولونيش. وجلس تاكل، جلس ناكل وكل بعضنا وناكل. والله الا فكرتيني في واحد الالماني عطيته بحال هاد القتلة هادي. والله انت ما سكتني. لا واش انا قلت لك سير خرج ولا مالك طحتي ولا شنو تلقاو لك؟ دابا نقول لك شنو وقع لي. سي طاهر هاك برد، هاك برد. لا ما نبردش، غنولي نكمي دابا حداكم كاع ما غنبقى نتخبى. كتضحك انت. المؤمن مصاب. وكبرت طنجة. هادشي اللي كاين اخي، انا مدة ما سكتش معايا. تبارك الله تبارك الله، المدينة كبرات. يا ديال غير ما عندناش. ها وحنا فين غتحطنا ولدي؟ شوف شي بليصه وحطنا تما. عاد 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 وكمال وكمال. نوضوا نوضوا l'appareil من الطوموبيل ديالنا واحد الصغير. نوضوا نتقادوس. خليوها ذكرى. يا ودي الوقفة يا ودي، راكم صافين ناجحين في التحضيري. راه التصويره عادي، ندير التصويره. اجي اجي السي طاهر، خرج هنا خرج هنا وكيف السي احمد ولا عرفتي اش غدير. اجي الصديقي، ها يلا تقاد هنا شوية، شوف مزيان. يلا سي كمال.